هناك سؤال يطرح نفسه دائما: هل نحن المؤمنون بالسعادة نمارس السعادة خلسة عن الوزارة، خلسة عن سلطة الإشراف؟ نعم، المدرسة السعيدة لا يمكن أن تتحقق في غياب فكرة أساسية تتبناها سلطة الإشراف، تتبناها وزارة التربية. نعم، وزارة التربية الآن وقبل أي وقت آخر عليها أن تفكر بصفة جدية في ما يسمى الآن بالإصلاح التربوي. وزارة الدولة خلينا نقول أنها تفكر في ورشة وطنية تفتح أمامنا هذا الملف، ملف التربية والتعليم. نحن منذ زمن ونتحدث عن الإصلاح التربوي، متى سيكون؟ هناك من يفكر في ذلك، بما أن المعلم قال أو المدرس قال علينا أن نبدأ في الإصلاح التربوي، فما على الوزارة إلا أن تفعل ذلك، لأن السعادة لا يمكن أن تتحقق في غياب إصلاح تربوي جاد. على الأقل هناك الكتب التي يجب أن نعيد النظر فيها، هناك المحتميات، هناك الزمن المدرسي، هناك البرامج إلى آخره. هناك أيضا ما نحكوش على البنية التحتية، هذيك حاجة أخرى، على المدرسة على الوزارة أن تتبناها أيضا.